في الليالي ارفعوا أيديكم إلى القدس وباركوا الرب يبارككم الرب من صهيون الذي خلق السماء والأرض. المجد لك يا محب البشر. فلتدنو وسيلتي قدامك يا رب كقولك فهمني. فلتدخل طلبتي إلى حضرتك يا رب ككلمتك أحييني. تفيض شفتاي الصبح إذ ما علمتني حقوقك. لساني ينطق بأقوالك لأن جميع وصاياك عادلة. لتكون يداك لخلاصي لأني اشتهيت وصاياك اشتقت إلى خلاصك يا رب. وناموسك هو تلاوتي تحيا نفسي وتسبحك وأحكامك تعينني. ضللت مثل الخروف الضال فاطلب عبدك فإني لوصاياك لم أنسى. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوانا وإلى دهر الدهور أمين. المجد للآب والابن والروح القدس منذ الآن وإلى أبد الآباد كلها آمين. المجد لك يا محب البشر الصالح. السلام لأمك العذراء مع جميع قدسيك. المجد لك أيها الثالوث القدوس ارحمنا. فليقم الله وليتبدد جميع أعدائه وليهربوا من قدام وجهه كل مبغضية اسمه القدوس. وأما شعبك فليكن بالبركة ألوف ألوف وربوات ربوات يصنعون إرادتك. يا رب افتح شفتي ولينطق فمي بتسبيحتك. المجد لك يا محب البشر. طوباهم الذين بلا عيب في الطريق السالكون في ناموس الرب. طوباهم الذين يحفظون شهادته ومن كل قلوبهم يطلبونه لأن صانع الإثم لم يهو أن يسلكوا في سبله. أنت أمرت أن تحفظ وصاياك جدا فيا ليت تركي تستقيم في حفظ حقوقك. حينئذ لا أخزى إذا تطلعت إلى جميع وصاياك. أشكرك يا رب باستقامة قلبي إذا عرفت أحكام عدلك.
حقوقك أحفظ فلا ترفضني إلى الغاية. المجد لك يا محب البشر. لماذا يقوم الشاب طريقه بحفظه أقوالك؟ من كل قلبي طلبتك فلا تبعدني عن وصاياك. أخفيت أقوالك في قلبي لكي لا أخطئ إليك. مبارك أنت يا رب، علمني حقوقك بشفتي، أخبرت بكل أحكام فمك، وفرحت بطريق شهادتك كما بكل غنى. في وصاياك أتأمل وأتفهم في طرقك، بفرائدك ألهج ولا أنسى كلامك. هللويا. كافئ عبدك فأحيا وأحفظ أقوالك، اكشف عن عيني فابصروا عجائب ناموسك. غريب أنا في الأرض فلا تخفي عني وصاياك. اشتاقت نفسي إلى اشتهاء أحكامك في كل حين. إنك إن طهرت المتكبرين الملاعين الذين حادوا عن وصاياك. انزع عني العار والخزي، فإني لشهادتك ابتغيت. جلس الرؤساء وتقاولوا علي، أما عبدك فكان يهتم بحقوقك، لأن شهاداتك هي درسي وحقوقك هي مشورتي. المجد لك يا محب البشر. لصقت بالتراب نفسي فأحيني ككلمتك، أخبرت بطرقك فاستجب لي. علمني حقوقك وطريق عدلك، فهمني فألهبوا في عجائبك. زبلت نفسي من الحزن فثبتني في أقوالك. طريق الظلم أبعد عني وبناموسك رحمني. إني اخترت طريق الحق وأحكامك لم أنسى. لصقت بشهادتك يا رب فلا تغزني. في طريق وصاياك سعيت عندما وسعت قلبي. المجد لك يا محب البشر. دع لي يا رب ناموسا في طريق حقوقك فأتبعه كل حين،
فهمني فأبحث عن ناموسك وأحفظه بكل قلبي. اهدني في سبيل وصاياك فإني إياها هويت. أمل قلبي إلى شهادتك لا إلى الظلم. أردد عيني لئلا تعاين الأباطيل. وفي سبلك أحيني. ثبت قولك لعبدك في خوفك وانزع عني العار الذي حذرت منه. فإن أحكامك حلوة قد اشتهيت وصاياك فأحيني بعدل. المجد لك يا محب البشر. لتأتي علي رحمتك يا رب وخلاصك كقولك. فأجيب معايري بكلمة لأني اتكلت على أقوالك. لا تنزع من فمي قول الحق لأني توكلت على أحكامك وأحفظ شريعتك في كل حين وإلى الأبد وإلى مدى الدهر. كنت أسلك في السعة لأني لوصاياك ابتغيت وتكلمت بشهادتك قدام الملوك ولم أخزى. ولهبت بوصاياك التي أحببتها جدا ورفعت يدي إلى وصاياك التي وددتها جدا. وتأملت فرائضا. كلامك الذي جعلتني عليه أتكل. هذا الذي عزاني في مزلتي لأن قولك أحياني. أن المتكبرين تجاوزوا الناموس إلى الغاية. أما أنا فعن ناموسك لم أمل. تذكرت أحكامك يا رب منذ الدهر فتعزيت. الكآبة ملكتني من أجل الخطى الذين تركوا ناموسك. حقوقك كانت لي مزامير في موضع غربتي. ذكرت في الليل اسمك يا رب وحفظت شريعتك. هذا صار لي لأني طلبت حقوقك. نصيبي أنت يا رب فقلت أن أحفظ وصاياك. تراضيت وجهك بكل قلبي فارحمني كقولك.
تفكرت في طرقك فرددت قدمي إلى شهادتك، أسرعت ولم أتوانى عن حفظ وصاياك، ربطات الخطاط التفتت علي، أما شريعتك فلم أنساها. في نصف الليل نهضت لأشكرك على أحكام عدلك، شريك أنا لكل الذين يخافونك وللحافظين وصاياك. من رحمتك يا رب امتلأت الأرض فعلمني عدلا. خيرا صنعت مع عبدك يا رب حسب قولك، صلاحا وأدبا ومعرفة علمني، لأني قد صدقت وصاياك قبل أن أزلل أنا تكسلت، والآن حفظت كلامك. صالحون أنت يا رب فبصلاحك علمني حقوقك، كسر علي ظلم المتكبرين وأنا بكل قلبي أبحث عن وصاياك. تجبنا مثل اللبن قلوبهم وأنا لهجت بناموسك، خير لي أنك أذللتني حتى أتعلم حقوقك. ناموس فمك خير لي من ألوف ذهب وفضة. صنعتاني وجبلتاني، فهمني فأتعلم وصاياك. الذين يخافونك يبصرونني ويفرحون لأني بكلامك وثقت، قد علمت يا رب أن أحكامك عادلة وبحق أذللتني، فلتأتي علي رحمتك فلتعزيني. نظير قولك لعبدك لتأتيني رأفتك فأحيا، لأن ناموسك هو درسي. فليخزى المتكبرون لأنهم خالفوا الشرع، علي ظلمان وأنا كنت مسابرا على وصاياك. ليرجع إلي الذين يتقونك ويعرفون عجائبك، وليصر قلبي بلعيب في عدلك لكي لا أغزى. المجد لك يا محب البشر. طاقت نفسي إلى خلاصك وعلى كلامك توكلت، كلت عيناي من النظر إلى أقوالك قائلتين، ما
متى تعزيني؟ صرت مثل زق في جليد ولحقوقك لم أنسى. كم هي أيام عبدك؟ متى تجري لي حكما على الذين يضطهدونني؟ تكلم معي مخالف الناموس بكلام هزايان، ولكن ليس كناموسك يا رب، لأن كل وصاياك هي حق. وبظلمي طردوني فأعني، كادوا يفنونني من الأرض، أما أنا فلم أترك وصاياك. حسب رحمتك أحيني فأحفظ شهادات فمك. يا رب كلمتك دائما في السماوات إلى الأبد وإلى جيل فجيل حقك. أسست الأرض فهي ثابتة بأمرك، والنهار أيضا ثابت، لأن كل الأشياء متعبدة لك. ولو لم تكن شريعتك تلاوتي لهلكت حينئذ في مذلتي. إلى الدهر لا أنسى وصاياك، لأنك بها أحييتني يا رب. لك أنا فخلصني يا رب، لأن وصاياك طلبت. إياي أنتظر الخطاة ليهلكوني، ولشهادتك فهمت. لكل تمام رأيت منتهى، أما وصاياك فواسعة جدا. المجد لك يا محب البشر. محبوب هو اسمك يا رب، فهو طول النهار تلاوتي. علمتني وصاياك أفضل من أعدائي، لأنها ثابتة إلى الأبد أكثر من الذين يعلمونني. فهمت، لأن شهاداتك هي درسي أكثر من الشيوخ. فهمت، لأني طلبت وصاياك من كل طريق خبيث منعت رجلي، لكي أحفظ كلامك عن أحكامك لم أحد، لأنك وضعت لي ناموسا. أن كلماتك حلوة في حلقي أفضل من العسل والشهد في فمي. من وصاياك تفطنت، لهذا أبغضت كل طرق الظلم، لأنك وضعت لي ناموسا. المال
حلفت فأقمت على حفظ أحكام عدلك. تذللت جدا إلى الغاية يا رب أحيني كقولك. تعهدات فمي باركها يا رب، وأحكامك علمني. نفسي في يدك كل حين ونموسك لم أنسى. أخفى لي الخطاط فخان ولم أضل عن وصاياك. ورثت شهادتك إلى الأبد لأنها بهجة قلبي. عطفت قلبي لأصنع برك إلى الأبد من أجل المكافآت. المجد لك يا محب البشر. لمتجاوز الناموس أبغضت، ولناموسك أحببت. لأنك أنت معيني وناصري، وعلى كلامك توكلت. ابعدوا عني أيها الأشرار فأفحصوا عن وصايا إلهي. عضدني حسب قولك فأحيا، ولا تخيبوا رجائي. أعني فأخلص وأدرس في وصاياك كل حين. رزلت سائر الذين حادوا عن وصاياك، لأن فكرهم ظلم عصاة حسب سائر خطاط الأرض. فلهذا أحببت شهادتك في كل حين. سمر خوفك في لحمي لأني من أحكامك جازعت. المجد لك يا محب البشر. قد أجريت حكما وعدلا فلا تسلمني إلى الذين يظلمونني. قل لعبدك كفيلا في الخير لئلا يجوزوا علي المتكبرون. عيناي قد زبلتا من انتظاري خلاصك وقول عدلك. اصنع مع عبدك حسب رحمتك وحقوقك. علمني عبدك أنا فهمني فأعرف شهادتك. إنه وقت يعمل فيه للرب، لأنهم قد نقضوا ناموسك. لأجل هذا أحببت وصاياك أفضل من الذهب والجوهر. لأجل هذا بإزاء كل وصاياك تقدمت، وكل طريق ظلم أبغضت. المجد لك يا محب البشر. عجيب
غريبة هي شهادتك، لذلك حفظتها نفسي. أعلان أقوالك ينير لي، ويفهم الأطفال الصغار، فتحت فمي واكتسبت لي روحك، لأني لوصاياك اشتقت. انظر إلي وارحمني كرحمتك للذين يحبون اسمك. قوم خطواتك قولك، فلا يتسلطوا علي أي اسم. أنقذني من ظلم الناس فأحفظوا وصاياك. أضيء بوجهك على عبدك وعلمني حقوقك. غاصة عيناي في مجاري المياه، لأنهم لم يحفظوا ناموسا. المجد لك يا محب البشر. عادل أنت يا رب وقضاؤك مستقيم. أوصيت كثيرا بالعدل والحق للذين هم شهادتك. غيرة بيتك أكلتني، لأن أعدائي نسوا وصاياك. ممحصوا قولك جدا وعبدك أحبه. صغير أنا ومرزول، وحقوقك لم أنسى. عدلك حق هو إلى الأبد، وكلامك حق هو ضيق وشدة أدركاني، ووصاياك هي درسي. عادلة هي شهادتك إلى الأبد، فهمني فأحيا. صرخت من كل قلبي فاستجب لي يا رب، إني أبتغي حقوق موساك ابتعدوا. قريب أنت يا رب وكل وصاياك حق هي، منذ البدء عرفت من شهادتك أنك إلى الدهر أسستها. انظر إلى مذلتي وانقذني، فإني لم أنسى ناموسك. احكم لي في دعواي ونجني، من أجل كلامك أحيني. بعيد هو الخلاص عن الخطى، لأنهم لم يطلبوا حقوقك. رأفتك كثيرة جدا يا رب، حسب أحكامك أحيني. كثيرون هم الذين يضطهدونني ويحزنونني، وعن شهادتك لم أجنح. رأيت الذين لا يفهمون فاكتئبت، لأنهم لأقوالك لم يحفظوا. انظر يا رب، فإني أحببت وصاياك
وبرحمتك يا رب أحيني. بدء كلامك حق وإلى الأبد كل أحكامي عدلك. اضطهدوني بلا سبب ومن أقوالك جزع قلبي. أبتهج أنا بكلامك كمن وجد غنائم كثيرة. أبغضت الظلم ورزلته، أما ناموسا فأحببته. سبع مرات في النهار سبحتك على أحكام عدلك. فليكن سلام عظيم للذين يحبون اسمك وليس لهم شك. توقعت خلاصك يا رب ووصاياك حفظتها. حفظت نفسي شهادتك، حفظت وصاياك وشهادتك وكل تركي أمامك يا رب. فليد توسلي قدامك يا رب كقولك فهمني. فلتدخل طلبتي إلى حضرتك يا رب ككلمتك أحيني. تفيض شفتاي الصبح إذ ما علمتني حقوقك. لساني يجيب بأقوالك لأن جميع وصاياك عادلة. لتكون يدك لخلاصي لأني اشتهيت وصاياك. اشتقت إلى خلاصك يا رب وناموسك هو تلاوتي.